اسمعني منيح، أنا اللي سميتك حمزة ومعنات اسمك الأسد، وأنا سميتك هيك من شان تطلع واحد قوي. لا هيك لازم تكون قوي، ما بصير تكون ضعيف مثل أبوك اللي واقف قدامي هلأ. تركي لا أمي. تتصرفي هيك وتخبصي بالحكي. طيب شو أعمل؟ حدا يقول لي شو أعمل؟ كيف رح عيش معها حتى أف واحد؟ فهموني أمي. ماني أمك، أنت ولد وماني أمك. أنا ما فيني أعتبرك رجال بعد كل اللي صار بهذا البيت. أنت خليت كل الناس تحكي علينا، شو هي ساحرتك؟ لا أمي هالحكي مو صحيح، أنت اللي عملتي الفضيحة، حاولت وقفك كتير وما سمعتي مني، بعدين بكفي تهينيني بكلامك الجارح. أمي عن جد عم تجرحيني، خلص بقى اهدي لو سمحتي. الولد معه حق، خلص ابني روح روح. ايه ايه يلا روح روح حمزة، يلا روح روح لعند هالوسخة وعيش معه. خلص وانت حاجة تسكتني، انا فكرت انه راح يصير في زلزال بهالبيت وقت تعرفوا بالقصة، قال كمان انا خفت وشلت هم، ما توقعت تتصرفوا بهي